الأقسام خاصنا قسم من الساعة يبنوا فيه. عندنا حوالي 350 تلميذ، عندنا 6 أقسام يقراو بالمناوبة. يخرج تلميذ من 10 ل4 وهو قاعد هنا. قسم فيه 6 مواتر على 4 راه من دخله نتاع الموسم الدراسي. رانا في ال plateforme وال chantier، قسم يتبنى في شهر، كون عطاوه لنا حنايا الاولياء نبنوه في شهر، تعاونوا نبنوه. الذراري راهم يقراو في المطعم، كاين التفويج، فوج يقرا الصباح وفوج يقعد الفوج الاخر يقعد البر. المخاطر تاع الاسلاك هذا ضرر الاطفال، ومخاطر الطريق هنا كما راكم تخزروا فيها هنا. رقم 1 ما كاين لا dos d'âne لا حاجة للذر هنايا، لا ممر باه وين يعقبوا. بلاكه توجيهيه هنا تاع المدرسة ما كانش هنا كما راكم تخزروا في الطريق هنا.